كنهضروا، جينا وهازين الكفن ديالنا ها هو. الاشكال النضاليه اللي غتقوموا بها مستقبلا؟ ها هي اكفاء. ها هي اكفاؤنا. اليوم حنا جايبين الكفن ديالنا بين يدينا، لان المغرب طردنا بالاحتقار اللي احتقرنا، والاخوان ديالنا اللي هذه 3 ايام هما كيموتوا، ولكن حتى واحد ما حرك شي ساكن نهائيا. حنا ما عرفناش شنو غادي نديروا في هذه البلاد. واش ما كفاهم الشباب اللي كيموتوا في البحار؟ اليوم حنا المغرب تيقتلنا وحنا وسط بلادنا، وحنا الشعار ديالنا هو الله الوطن الملك. حنا ما بغيناش نعطيو الفك في بلادنا، ولكن هما طردونا بالقهر ديالهم وبالاقصاء ديالهم. اليوم الشبح ديال الموت كيدور يلوح في الاجواء. حنا ما بقى عندنا ما نخسروا. هاد الحكومة وهاد الدولة اليوم كتنفذ فينا اقصى عقوبه الاعدام. الاعدام اللي ما كاينش في المغرب اليوم كيتنفذ في ابناء الشعب. حنا خوتنا اليوم كيموتوا، اليوم 3 ايام ما كيموتوا، الحالة ديالهم مزريه. كاين شي واحد سول فيهم؟ حتى واحد ما سول فيهم. بركة بان الابناء ديالهم راهم ناعسين واكلين شاربين المناصب العليا، ولكن ابناء الشعب الفقير راه كيعاني. حنا اللي كنحملوا المشعل، اش غادي نقولوا لولادنا غدا؟ كيفاش غادي نزرعوا في ولادنا حب الوطن وحنا الوطن ديالنا كيقتلنا نهار على نهار؟ كيفاش غادي نقولوا لولادنا بغيو الوطن ديالكم؟ كيفاش غدا من غدا لا دخلنا لمواقع التواصل ولقاو الدول المجاورة كتعاير بلادنا، كيفاش انا يمكن ليا ندير تدوينه وندافع على بلادي وانا بلادي كتقتلني وبلادي كدير فيا ابشع العقوبات وابشع الجرائم بكافة الاركان؟ واخا، اذا واش متشبثين باعادة الامتحان؟ متشبتين. حنا ما عندنا حتى شي مطلب. حنا ما بغينا حقنا في الفوسفات، ما بغينا حقنا في المناصب العليا، ما بغينا حقنا في ال chômage. بلادنا بلاد الخيرات، نعيشوا فيها امراء، وتقهرنا وتحيدنا كل شيء. ما بغينا حتى شي حاجه، بغينا حق خولنا دستور 2011 واننا ندوزو امتحان في نزاهه، يتعاودنا الامتحان وتعطينا فرصه. حنا كون ما كناش متاكدين من الكفاءة ديالنا ما نخرجوش للشارع. حنا ما كنطلبوا حتى شي حاجه، حنا بغينا يتعاود الامتحان ويتفتح تحقيق، وتحقيق عباد الله. حتى الا كنا حنا مظلومين، سجنونا، اعدمونا، قتلونا، كيما كيتطبق علينا القانون يتطبق القانون على هادو، حتى هادو اللي كانوا السبب في هادشي اللي حنا كنعيشوا دابا. حنا ما بقينا ما نخسروا، جينا وهازين الكفن ديالنا ها هو. قتلتونا، اخو العصا ديالكم ما كترهبناش، والتهديدات ديالكم ما كيرهبوناش، وحتى حاجة ما بقات كترهبنا في هاد البلاد. صلاة النبي، فقدنا فيكم الثقه. حنا مالكنا الوحيد اللي ولا شدنا في هاد البلاد، الملك الوحيد. نهار يطردنا الملك غادي نمشيو، ولكن ما حد الملك باغي الشعب ديالو وكاين هاد الله ود الشعب ديالو. حنا هنا باقيون، كيما هادوك تيموتوا في قوارب الموت في البحار، حنا اليوم كنموتوا حنا هنا وحنا كنقولوا الله.